التجميع النهائي للبياكوليس المطلوب. توضح الصورة القطعة التي قمنا برسمها والمطلوب تجميعها. يوضح الفيديو تتالي عمليات التجميع. من نيو نفتح ملف تجميعي Assembly. نختار الواحدة مليمتر جرام. نستورد القطعة الأولى وهي المقياس الرئيسي. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة الأولى للملف التجميعي. نحدد القطعة ضمن شجرة التجميع ونختار Float. نختار المستوي Front Plane الأساسي مع المستوي Front Plane للقطعة. ومن Mate نختار نوع الربط وهو Coincident. نقوم بربط مستويات القطعة مع مستويات التجميع ليتم تثبيت القطعة الأولى. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة الثانية للملف التجميعي. نحدد السطح الداخلي لمقياس الورنية، ثم نختار Mate، ثم السطح الخلفي للمقياس الأساسي، ثم نختار Coincident، ثم نحدد السطوح المبينة بالفيديو. ومن Mate نختار نوع الربط وهو Coincident لتحديد حركة مقياس الورنية ضمن مجال من 0 إلى 150 ملم. من Mate نختار Advanced Mate ثم Distance. نضع القيمة العظمى 150 ملم والصغرى 0. نفتح ملف القطعة الثانية. ونعدل البعد ليصبح 1.5 ملم. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار مقياس الأعماق للملف التجميعي. نختار Mate، ثم نختار السطح الخلفي لمقياس الأعماق مع سطح الممر المخصص له ضمن المقياس الرئيسي، ثم نختار Coincident. نحدد الأسطح الجانبية ونختار Coincident، ثم نختار الوجه الأمامي وسطح مقياس الورنية ونختار Coincident. نلاحظ أنه عند تحريك مقياس الورنية يتحرك شريط الأعماق معه، وبالتالي نكون ضبطنا عمليات الحركة المطلوبة للقياس. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة الرابعة للملف التجميعي وهي المنزلق الأول. نحدد الثقب الوسطي ونختار Mate والسطح الاسطواني للثقب ضمن مقياس الورنية. نختار نوع الربط المركزي وهو Concentric. نكرر عملية الربط السابقة على الثقب الجانبي. نحدد السطح الخلفي للمنزلق الأول مع السطح الخلفي لمقياس الورنية ونختار Coincident. من Assembly نختار Insert Components،
وذلك لإحضار القطعة الخامسة للملف التجميعي، وهي المنزلق الثاني. نحدد الثقب الوسطي ونختار ميت، والسطح الاسطواني للثقب ضمن مقياس الورنية. نختار نوع الربط المركزي وهو كونسنتريك. نكرر عملية الربط السابقة على الثقب الجانبي. نحدد السطح الخلفي للمنزلق الثاني مع السطح الخلفي لمقياس الورنية، ونختار Coincident. نلاحظ انتظام حركة المكونات مع بعضها البعض. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة السادسة للملف التجميعي، وهي برغي القفل. نحدد سطح الثقب الشاقولي للمقياس الورنية، ثم نختار ميت، ونختار السطح الدائري لبرغي التثبيت، ثم نختار نوع الربط المركزي وهو كونسنتريك. نختار السطح الخلفي لبرغي التثبيت مع سطح مقياس الورنية، ونختار Coincident. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة السابعة للملف التجميعي، وهي Finger Hook. نختار السطحين المبينان، ثم نختار ميت، ونختار Coincident. نختار السطحين الجانبيان، ثم نختار Coincident. لضبط موقع القطعة نختار حافة القطعة السابعة مع السطح الخلفي لمقياس الورنية، ونختار Coincident. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار القطعة الثامنة للملف التجميعي، وهي صفيحة التثبيت. نختار ثقب الصفيحة الأول، ثم نختار ميت. نختار الثقب العلوي للمقياس الأساسي، ثم نختار نوع الربط المركزي وهو كونسنتريك. نكرر العملية على الثقبين الآخرين. نختار السطحين المبينان، ثم نختار Coincident. تجميع براغي التثبيت. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار برغي التثبيت الأول للملف التجميعي، وهو 2 ملم ضرب 2.5، ونختار السطح الدائري للبرغي، ثم نختار ميت، ونختار السطح الاسطواني للثقب المخصص له، ثم نختار نوع الربط المركزي وهو Concentric. نختار السطحين المبينان، ثم نختار Coincident. نحضر نفس البرغي مرة أخرى للملف التجميعي، ونقوم بنفس الخطوات السابقة. ليتم تثبيت الصفيحة مع المقياس الأساسي بواسطة البرغين السابقين، من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار برغي التثبيت الثاني للملف التجميعي، وهو 2 ملم ضرب 1.25، ونختار السطح الدائري للبرغي، ثم نختار ميت، ونختار السطح الاسطواني للثقب المخصص له، ثم نختار نوع الربط المركزي وهو Concentric. نعكس اتجاه الربط. نختار السطحين المبينان، ثم نختار Coincident. نكرر العملية السابقة ونحضر البرغي 2 ملم ضرب 1.25.
حيث نحضره 5 مرات. وذلك لتثبيت المنزلق الأول والمنزلق الثاني مع مقياس الورنية. نكرر عمليات الربط السابقة بحيث يستقر كل برغي في المقر المخصص له. من Assembly نختار Insert Components، وذلك لإحضار برغي التثبيت الثالث للملف التجميعي 1 ملم ضرب 4.25، ونختار السطح الدائري للبرغي، ثم نختار Mate، ثم نختار نوع الربط المركزي وهو Concentric، نختار السطحين المبينان، ثم نختار Coincident. نحضر نفس البرغي مرة أخرى للملف التجميعي، ونقوم بنفس الخطوات السابقة. وبالتالي نكون قد انتهينا من تجميع التصميم المطلوب. عند تحريك مقياس الورنية يتحرك الفك العلوي والسفلي ومقياس الأعماق حسب البعد المطلوب قياسه، وبالتالي فكي الورنية لقياس الأبعاد والأقطار الخارجية، فكين لقياس الأقطار الداخلية، ومقياس الأعماق لقياس العمق، بحيث يعتبر البياكوليس من أهم الأدوات القياسية بدقة تصل إلى 0.02 ملم. نتمنى أن يكون الفيديو قد حقق الفائدة للأشخاص العاملين ضمن مجالات القياس ويحتاجونها في أعمالهم، وشكراً.